السلام عليكم يا شباب. في الفيديو ده هنتكلم عن أهم حاجة في أي لغة برمجة. في أي لغة برمجة هتتعلمها أو أنت هتشوفها أو هتمارسها في أي وقت، هي المتغيرات، الفاريبل. تمام. النهاردة في الفيديو ده هناخد المتغيرات في السي بلس بلس. تمام. نيجي أول حاجة، إيه هي المتغيرات؟ المتغير أو المتغير ببساطة هو مكان في الذاكرة بنخزن جواه البيانات. تمام، مكان في الذاكرة بنخزن جواه البيانات. يعني مثلا زي صندوق بنحط فيه قيمة، وبعد كده نقدر نغير القيمة دي في في أي وقت احنا عاوزينه، وبأي قيمة تانية احنا عاوزينها. بيقولك في السي بلس بلس لازم نحدد نوع البيانات قبل ما نستخدم الفاريبل. يعني قبل ما تيجي تستخدم الفاريبل، يعني ما ينفعش تيجي تكتب فاريبل على طول، لا انت لازم تحدد نوعه ايه. وفي كذا نوع في كذا نوع للمتغيرات. في مثلا من ليها اللي هي الانتجر، دي لتخزين ارقام صحيحة. في منها الفلوت والدبل كده، هنعرفهم واحنا واحنا شغالين. نيجي اول حاجه عندنا هو الانتجر، اللي هو اللي هو بيشيل رقم صحيح. الانت بيشيل رقم صحيح. يعني إيه رقم صحيح؟ يعني اكس مثلا بتساوي 10. تمام. تمام. نيجي دلوقتي بس نفهم حاجه. ايه تركيبه الكود اللي انا كتبته دلوقتي ده؟ الكود ده يعني ايه الانت؟ احنا عرفنا ايه هي الانت، والاكس والعشرة. فده أول حاجة لما نيجي بتكتب أول حاجة لما نيجي نكتب المتغير، بنديه أول حاجة النوع بتاعه، اللي هو الانت، اللي هو عدد صحيح، فلوت، دبل، حروف هكذا. وتاني حاجة بنديله اسمه ده اللي هو الاكس. وآخر حاجة بنديله القيمة بتاعته. آخر حاجة بنديله القيمة بتاعته. يعني احنا دلوقتي قلنا انت الاكس بيساوي 10. لما نيجي عاوزين نعمل اوتبوت، هنكتب سي اوت للاكس. تمام. تمام. يلا. هنلاقيه يطلع معانا هنلاقيه يطلع معانا العشرة. تمام. تمام. دي اول متغير عندنا. نيجي مثلا لتاني متغير عندنا، اللي هو الفلوت. ايه هو الفلوت؟ بيقولك الفلوت ده بيشيل ارقام برضو. الانت والفلوت الاتنين بيشيلوا ارقام، بس فرق ان الانت بتشيل رقم صحيح، والفلوت بتشيل رقم عشري او في كسر. يعني مثلا نشيل دلوقتي الفلوت مثلا، ونيجي نكتب 10 ونص، ونيجي نعمل رن تاني، هنلاقي الناتج او الاوتبوت طلع معانا 10، شال النص ده. طب انا لو عاوز اطلع العشرة ونص، انا عاوز اكتب العشرة ونص، اكتبها ازاي؟ بيقول لك هنا تيجي دور الفلوت، اقول له واي بتساوي 10، 11 ونص، تقفل. نيجي هنا نقول له في اوت للواي. لا، احنا بنكتب اندل في الاخر يعني عشان تعرفوها. بنكتب اندل في الاخر عشان خاطر الرقمين ما يطلعوش جنب بعض. يعني جينا عملنا رن دلوقتي، هنلاقي كل واحد في سطر وحدين. لكن لو ما كناش عملنا اندل، يعني لو كنا جينا شلنا اندل، جينا عملنا رن، هنلاقي الرقمين طلعوا لنا جنب بعض. تمام. احنا مش عاوزين يطلع جنب بعض. تمام. بعد كده عرفنا ايه الفرق ما بين الانت والفلوت. الانت بتشيل رقم صحيح، الفلوت بتشيل رقم عشري او فيه كسر او هكذا. تمام. تمام. نيجي تالت فاريبل معانا، اللي هو بيشيل اسمه الكار. ايه هو الكار ده؟ بيقول لك الكار ده بيشيل حروف، بس الكار ده بيشيل حرف واحد بس. يعني يعني مثلا انا زد بتساوي ايه، يعني اخره معانا يشيل حرف واحد بس اللي هو الكار. نيجي هنا نقول له سي اوت للزد، نيجي نعمل ران، هتيجي طلعت معانا الايه. طب لو جينا كتبنا ايه وبي وسي، جينا عملنا ران، مش هيطلع لك اي حاجة.
حتى لو جينا هنا لاحظنا هيقول لك overflow and convert from in to card change value from. بيقول لك غير الفاليو بتاعت الكارد. عاوزني اغير القيمه بتاعت الكارد. لان احنا قلنا ان الكارد بتشيل حرف واحد، يعني لو جينا شلنا دول، لو جينا شلنا دول وخليناها A بس زي ما كانت مكتوبه، وجينا عملنا رن، هنلاقي الايرور مشي وبالتالي الايه ظهرت معانا. طب هل كده يعني هل كده الكار ما ينفعش ان هي تاخد كلمة كاملة، ما ينفعش تعمل اي حاجة؟ اقول لك لا، تنفع. تنفع ازاي؟ هتيجي هنا تركز معايا، هنقول له الذات دي هنشيل الايه كمان دلوقتي. بص هنا، وهنقول لها مثلا 8. تمام. ونقول له يساوي، ونكتب معانا، نكتب بقى معانا ايه مثلا. تمام. تمام، تيجي كده تعمل رن، هتلاقي كلمة محمود ظهرت معانا. ايه بقى الكود اللي احنا عملناه ده، او ايه تعريفه؟ الكود اللي احنا عملناه ده في حاجة عندي هناخدوها، بس هناخدوها بعدين، حاجة اسمها الاري المصفوفة. احنا جينا هنا خلينا الكار array، قلنا له الكار ذات حجمها 8. 8 دي اللي هو حجمها 8 حروف. طب محمود كام حرف؟ 1 2 3 4 5 6 7. محمود 7 حروف. ليه انا كاتب 8؟ بيقول لك ان انت محمود 7 حروف اللي هما الام والاي والاتش والام والاو واليو والدي، يعني هم دول ال7. 1 2 3 4 5 6 7. بيقول لك في حاجة الكود أو الكومبايلر بيعملها اسمها اي او ال، بالكابيتال اي او ال. ايه هي الاي او ال دي؟ اللي هو بيجي عندها الكومبايلر بيكسر الخط. خلاص انت الكلمة بتاعتك خلصت، يبقى هنعمل حاجة كده تكسر لي الخط، خلينا ننسى في الايه في السطر اللي بعده. فدي بتاخد مكان. فكده بقوا كام؟ بقوا 1 2 3 4 5 6 7 8. كده بقوا 8 اللي هو ال8 اللي أنا إيه كاتبها. يعني مثلا أنا لو جيت هنا، شيل ده بس عشان أعمل رن. جيت هنا وخليت دي 7. بص هقول إيه الفاليو 8. هو الكومبايلر قال لك إيه؟ قال لك الفاليو طيب بتاعت الكار المفروض تبقى 8، عشان خاطر نعرف إن أنا أعمل انزيليشن للكلمة اللي أنت كتبتها لي دي. بس فهنخليها 8 زي ما كانت. بس كده بقت تمام، وهيظهر معاك كلمة محمود. أنا هفضل كل مرة أعمل الكار دي عشان أجي أكتب كلمة، عاوز أكتب كلمة أو جملة، أجي أكتب الكار دي وأديها حجم وأعد اللي أنا هكتبه وعشان أحطه في السايز. قال لك لأ، دي كانت طريقة بس كانت طريقة قديمة. أرجع بقى كل حاجة مكانها. أرجع بقى كل حاجة مكانها زي ما كانت. لو جينا عملنا رن الإيرور هيمشي. هنا قال لك ايرور ليه؟ قال لك عشان احنا المفروض الحرف الواحد مش بنديله العلامتين دول. الحرف الواحد بنديله علامة الواحدة اللي هي السنجل مش الدبل. بس وانا ايه شايل لك الايرور وايه والام ظهرت معانا وتمام. اكيد انا مش هفضل كل مرة لما اجي اكتب جملة هفضل اعد حجمها واشوف واعمل كده. قال لك لا لا، دي كانت الطريقة القديمة. الطريقة الجديدة فيها حاجة اسمها السترينج. في حاجة اسمها السترينج، سترينج اكس، سترينج في. اقول له بتساوي، وندي العلامتين للجملة أو للاسم الكبير، أما العلامة الواحدة هي سنجل للحرف الواحد. وهنا أسفل نكتب محمود مثلا. أكتب براحتي، أكتب أي حاجة أنا عاوزها براحتي. أديها بس إيه في كولوم في الآخر. نيجي نعمل رن، هنلاقيها إيه؟ ما عملناش أوتبوت، سوري معلش. هي ظهرت معانا عادي. مهما تكتب براحتك أي حاجة هتكتبها
هتظهر معاك عادي هنا، هتظهر معاك عادي. اي حاجة هتكتبها. تمام تمام. في بعد كده حاجة عندنا اسمها البول. ايه هو البول دي؟ حاجة عندنا اسمها ايه؟ بقولك البول دي بتشيل الحاجة اللي هو مثلا يا يا لا. لو انت عايز تعمل حاجة اجابتها يا لا، فبتشيلها في حاجة في variable اسمه البول. يعني البول دي بتشيل true false. يعني مثلا عاوز مثلا محمود ده عاوز اشوفه هل هو طالب ولا لا. فلو طالب فهكتب له هنا true، ونقفل ونيجي هنا نقول له see out. انا كاتبها true فهي هتظهر لي ايه؟ هو ظهر لنا بواحد. طب ثواني كده يا جدعان. ليه بقى ظهر لنا بواحد وزيرو؟ الترو الكمبيوتر لغته الواحد والزيرو. واحد يعني شغال او موجود، وزيرو يعني مش شغال او مش موجود او مطفي وهكذا. فاحنا لما عملناها ترو ظهرت لنا بواحد، اللي هو ايه موجودة، يبقى الإجابة is student، يبقى is student. لو فولز لما غيرناها خليناها فولز فظهرت لنا بصفر. ليه؟ لأن فولز خلاص يعني فولز حاجة غلط فبيديها قيمتها بصفر، فبيدينا ايه قيمتها بصفر. نيجي بعد كده حاجة بعد كده، ازاي بنسمي الفاليو، ازاي بنسمي المتغيرات. بالك لازم اسم المتغير يبدأ بحرف، يبدأ بحرف، ما ينفعش يبدأ برقم. ما ينفعش انا احط رقم، يعني ما ينفعش مثلا اجي ابدل الاكس دي واخليها 3. ما ينفعش اقول بص ايرور. لازم تخليها رقم، حرف او اسم او اي حاجة. وما ينفعش نستخدم كلمات محجوزة. يعني احنا قلنا ايه؟ قلنا ان الانت دي هي نوع المتغير، ما ينفعش اجي في اسم المتغير اسميه انت برضو، لان الانت دي كلمة محجوزة، النظام حاجزها، فما ينفعش. لازم تخليها اكس او حرف او رقم او قصدي او جملة بس. في الخلاصة كده المتغيرات هي اساس اي برنامج. المتغيرات دي اساس اي برنامج انت هتشتغل عليه فيما بعد. من غير المتغيرات دي مش هنعرف نخزن بيانات ولا نتعامل معاها. وفي باقي السلسلة هتعرف إن المتغيرات دي شيء لازم عشان حتى أعرف إن أعمل أوتبوت للمستخدم أو آخد إنبوت من المستخدم. عشان أعرف أعمل الخطوتين دول لازم يبقى عندي متغيرات. يعني مثلا أنا لو جيت دلوقتي شلت الانت اكس دي، جيت شلت الانت اكس، بص هيعمل لي ايرور. فين عندي السي اوت الاكس؟ ان مفيش، لازم تخزنها لي، الاكس دي مش متخزنها لي في حاجه. وحتى لو جينا عملنا، بس دي هنعرفها بعدين، عملنا سي ان للاكس من المستخدم، ان المستخدم يعمل لي سي ان الاكس داخل لي الاكس، هيقول لي غلط مفيش اكس، انت مش معرف الاكس. فانت لازم تعرفه الاكس او تحطها له في متغير عشان هو ايه يعرف ياخد انبوت من المستخدم او يعرف يعمل اوتبوت للمستخدم. في الفيديوهات الجايه هنعرف اكتر عن الحاجات دي. بس كان في الفيديو النهارده كنا بنتعلم بس ايه هو المتغير، ايه لازمة المتغير، ايه انواع المتغيرات. هو في انواع كتير من المتغيرات بس دول هم الاكثر استخداما معانا، اللي هو الانت والفلوت والكالر والسترينج والبول. فطبعا بعدين لما نيجي نعمل ابلكيشن، نيجي نعمل اي حاجه، هتعرف لازم المتغيرات دي. بس ولو فيديو عجبك ما تنساش تعمل لايك واشتراك في القناه عشان نعرف نكمل رحلتنا وباقي السلسله ان شاء الله. والى اللقاء في باقي الفيديوهات.